عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أسيل The Arabic Coach. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من المدونة الصوتية دردشة مع أمل. بهاي الحلقة رح نحكي مع أمل عن كتاب نظرية الفستق. رح نتناقش بهذا الكتاب وعندي كم سؤال رح أسألها إياهم. إذا أنتم من محبي الكتب أو طلاب اللغة العربية وبتتعلموا العامية اللهجة الأردنية، وارجونا دعمكم عشان نكمل بهاي السلسلة حالياً عن طريق اليوتيوب، وبالمستقبل إذا لقينا تفاعل عن طريق منصات خاصة بالمدونات الصوتية. ممكن الاستفادة من هذا الفيديو من خلال ممارسة مهارة الاستماع أو القراءة، لأنه أرفقنا ترجمة عربية وإنجليزية وملف PDF بصندوق الوصف. إذا حابين تشوفوا أكتر ما تنسوا تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. أول إشي أهلا وسهلا أمل. أهلا وسهلا فيك أسيل وبمتابعينا اليوم. عنوان كتابنا اليوم هو نظرية الفستق للكاتب الصحفي فهد عامر الأحمدي. أول شي في بهذا الكتاب مجموعة نصائح ومقالات جمعها الكاتب من خلال تجاربه وقصص سمعها بحياته. أول مقالة بالكتاب بعنوان ما هي خطتك في الحياة؟ شو رأيك تحكي لنا بالبداية عن هاي المقالة؟ نعم أسيل، هذا الكتاب شيق جدا وبنصح المتابعين بقراءته. وبالنسبة للمقالة شبه الكاتب أهمية كتابة خطة لهدفنا بالحياة مثل الطيارة لما تسافر لأي بلد. لا يمكن إنها تسافر بدون خطة عمل مسبقة وجدول دقيق بحدد موعد انطلاقها وأي مدرج وأي مطار رح تهبط فيه أكيد. ولأنها انطلقت حسب جدول محسوب ومدروس بدقة فهي أكيد رح توصل بنسبة أكثر من 95%. وفي المقابل خلينا نتخيل إن الكابتن طلع على الطيارة من غير ما يعرف وين رايح أو في أي مطار رح يهبط، ولما يتصل ببرج المراقبة ما بيجاوبه حدا، أو إنه يكتشف إنه هالرحلة غير مجدولة لهالطيارة بالذات مش موجودة ضمن برنامج. كيف رح يقلع؟ رح يقبل يطير بالطيارة بموعدها من غير ما يعرف وين رايح؟ طيب وإذا طار رح يضل بالسماء لأنه ما بيعرف لوين بده يروح. بالضبط الإنسان مثل هالطيارة إذا امتلك خطة مسبقة رح يوصل بنسبة كبيرة للوجهة اللي بده إياها، وإذا ما امتلك خطة واضحة أكيد رح يضل على الأرض ثابت محتار، وإذا بادر وانطلق رح يهدر طاقته ووقته ويرجع من نفس النقطة اللي بداها. هاد كله لأنه ما كان عنده خطة يلتزم فيها وهدف يتحرك عشانه. تمام. طيب في مقالة بالكتاب بعنوان جرعات السعادة الصغيرة، شو هاي الجرعات؟ ممكن تحكي لنا إياها؟ نعم، بوضح الكاتب إنه المال بيشتري السعادة صحيح لكن بشروط. وبعطي مثال لشخص ربح جائزة يا نصيب رح يشتري كل شيء أكيد ويسافر ويستقيل من عمله، لكن بعد سنة أو سنتين حيتعود على حياته ويشوف كل إشي عادي. ومن هون بنكتشف إنه السعادة ما بتيجي بس من خلال المقتنيات الثمينة والإنجازات المادية، هاي كلها إلها عمر وبخلص عمرها. لو كانت السعادة مرتبطة بالمال فقط لما ضحك الفقير وابتسم جائع. والمفاجأة إنه معظم الفقراء بيملكوا مستوى أكبر من السعادة وراحة البال كونهم بيستخلصوها من مصادر غير مادية ما بيعرفها الأثرياء أساساً. وبيحكي الكاتب عن أبرز الأشياء اللي بتشعروا بالسعادة وذكر منها بعض النقاط، منها الدقائق الأولى من الفجر مثلا، رؤية إنسان يتصرف بطريقة راقية، 3 أصدقاء يضحكوني حتى البكاء. هاي النقاط اللي ذكرها الكاتب ممكن تشعروا بالسعادة. حلو، بتفق معك أمل. فعلا كل هاي الأشياء الحلوة مع إنها أشياء بسيطة بس فعليا بتحسسك بشعور الانبساط، بشعور السعادة. وكمان بتذكر إنه في نقطة من الكتاب إنه سماع نكتة جديدة، صح؟ نعم، سماع نكتة جديدة وكتير أشياء غيرها كمان. هاي النقطة علقت ببالي لأنه في أغنية أنا وإنتي كتير بنحبها،
كنا لما نطلع على كافيه بوسط البلد نحب إنه نسمعها ونشغلها. صحيح. لحمزة نمرة صح؟ أيوه. أيوة. الأغنية اسمها فاضي شوية، وفعلا يعني شوف اللحظات البسيطة، ممكن شغلة صغيرة، فنجان قهوة يسعدك. وفعليا يعني أنا وياك لما بنتجمع على فنجان قهوة ممكن هاللحظة صغيرة تشعرنا بسعادة وذكرى تمد معنا قديش. طبعا أنا هلأ بتركيا، وأمل بمدينة بالأردن، حتى مدينة مختلفة عن المدينة اللي كنت ساكنة فيها قبل لما كنت بالأردن. فبصراحة يعني جمعاتنا لما نقعد مع بعض بتكون فعلا مميزة، مع إنها لحظات بسيطة جدا. شو بتكون يعني أنا لما أروح على مدينة العقبة اللي هي أمل مقيمة فيها مثلا، شو بنقعد عند البحر، بنعمل أشياء بسيطة جدا، لحظات جدا بسيطة، بس فعلا بتكون من أسعد اللحظات. فبتوقع إنه هذا اللي بيقصده الكاتب بهاي النقاط، إنه فعلا أكيد اللحظات الحلوة هي اللي بتجيب السعادة. أكيد الأشياء المادية مهمة جدا، صح أمل؟ أو شو تعليقك على هاي النقطة؟ طبعا أكيد، لكن بنأكد إنه مش هي بس مصدر السعادة. إذا كان الإنسان عايش برضا كيف ما كان ظرفه، فالمال ممكن يزيد سعادته لكنه ما بيشتري له السعادة. إذا كان إنسان مش مقتنع ومش راضي بحياته، شو ما تكون حياته ما راح يعني يشعر بالسعادة. بده يكون الرضا بالذات من جوا. صحيح. طيب احكي لنا، شو في إشي بيسعدك وما يكون مادي أنتي شخصياً؟ يعني أنت ذكرت أهم نقطة اللي هي لمة الأهل ولمة العائلة، جمعتنا في المناسبات. ممكن أنا بالنسبة لي إنه مثلا أشتري كتاب أو يطلع كتير حلو، أو رواية، أقرأ رواية وأعيش معها الأحداث وأتخيلها. يعني شعور كتير كتير رائع بالنسبة لي، لأنه أنا زي ما حكيتي أنت، أنا عايشة في مدينة بعيدة عن أهلي حاليا. طبعا مع عائلتي أنا عايشة، ولكن لما بقرأ بحس بشعور لطيف مع الكتاب نفسه، مع الصفحات. هاي اللحظات بالنسبة لي يعني لا تقدر بثمن. نعم نعم. طيب المقالات بهذا الكتاب منوعة ومميزة، ممكن تعطينا كم عنوان لمقالات نشجع المستمعين لقراءة الكتاب؟ أكيد أسيل، في مقالات كل الكتاب الصراحة مقالات هادفة ورائعة، وطريقة تفكير جديدة علينا كقراء. فرح أذكر مقالتين كتير مميزات. في المقالة الأولى أفضل مهنة في العالم، تحكي لنا كيف نكتشف المهنة المناسبة لإلنا، وكيف نلاقي مهنة بتجمع بين العشق والبراعة والدخل الكبير. والمقالة الثانية بعنوان من أنت، قائد أم مدير؟ ممكن تحكي شو فايدة إنه أقرأ مقالة مثل هاي، لكن هاي المقالة جدا مهمة لكل شخص، لأنه مجرد معرفة الفرق بين الاثنين رح يعمل انقلاب في رؤيتك لأهدافك وكيف تنفذها وتديرها. وفي مقالات كتير أكيد وعناوين شيقة تانية بالكتاب. حبيت العنوان الثاني، من أنت، قائد أم مدير؟ يعني فعليا في فرق كتير كبير بين كلمة قائد ومدير. القائد ممكن يكون مدير، بس مش أي مدير ممكن يكون قائد. طيب هلأ الحلو بهالكتاب إنه الكاتب ملخص أهم النقاط بآخر كل مقالة على شكل نظريات، وكمان سمى الكتاب نظرية الفستق. طيب ليش اسمه نظرية الفستق؟ يعني اسم غريب. سبب تسمية هي قصة صارت مع الكاتب وخلاه يسمي الكتاب اسم. كان طالع مشوار مع ابنه فيصل بالسيارة، وابنه بلحظة كان حيعمل حادث، فالأب ضل ساكت لمدة 3 دقائق، والابن عم يستنى أبوه يصرخ فيه، يلومه، يعاتبه. لكن الكاتب سأله سؤال: سمعت بنظرية الفستق؟ جاوب ابنه: لا، أول مرة أسمع فيها. جاوب الأب: لأني الآن قلتها.
تخيل يا فيصل اللي طلبت منك تشتري لي فستق، وانت طلعت بهالسيارة ومرت من جنبك سيارة، وصرت بدك تتسابق انت وياه لتتحدى، وانتهى التحدي بحادث سير تافه، ونزلتوا من السيارة وتضاربتوا، وهو وقع على حافة الرصيف ودخل بغيبوبة. انت بتدخل السجن، وبعد هيك تبين انه هالشاب متزوج وعنده ابن عمره 6 شهور، وقرر القاضي تأجيل القضية حتى يكبر الولد. انت بروح شبابك في السجن، ويضيع حلمك انك تصير طبيب وتكون أسرة، وكل الموضوع بدأ من مجرد فستق. بعدها تبتسم الابن وفهم مغزى القصة، وهو إنه حياتنا هشة ومصائرنا متقلبة، ومستقبلنا قد يضيع في لحظة بسبب تصرف متهور يصعب التنبؤ به أو تداركه قبل وقوعه بثواني. بكمل الكاتب: واليوم كل ما يستأذن فيصل ليطلع بالسيارة بذكره بنظرية الفستق، وبآخر مرة ابنه حكاله يا ليت تكتبها بمقال، فكان هذا الكتاب، وهذا سبب تسمية الكتاب نظرية الفستق. طيب شو رأيك تختمين لنا الحلقة بنظرية باختصار؟ أكيد. النظرية باختصار: لا نملك حيال أخطاء الماضي سوى نسيانها والتصالح معها وأخذ عهد بعدم تكرارها. وهاي هيك يعني بتصور هاي نصيحة جدا رائعة لكل إنسان، إنه ينسى الماضي ويبدأ من جديد. نعم، طبعا هاي واحدة من النظريات بالكتاب، صحيح؟ يعني هي عدة نظريات مش نظرية واحدة. طبعا أكيد في نظريات، الكاتب نهى كل مقالة في مجموعة نظريات ليختصر المقالة كاملة. تمام، يعطيك العافية أمل. الله يعافيك أسيل، وبتمنى كل مستمع يقرأ هالكتاب ليستفيد، لأنه كتاب سيغير طريقة تفكيره وحكمه على الأشياء بالفعل. أصدقائي، هيك بنكون وصلنا لختام حلقتنا اليوم، والحلقة الجاي إن شاء الله رح نتناقش بكتاب مختلف. أنا رح أترك بصندوق الوصف PDF خاص بهاي الحلقة، وكمان قناة أمل على اليوتيوب وحساباتها على مواقع التواصل الاجتماعي إذا بتحبوا تشاركوها. إذا لسه مش مشتركين بقناتنا ما تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، وشاركونا بخانة التعليقات شو رأيكم بالحلقة، شو رأيكم بالنقاط اللي ذكرناها بهاي الحلقة، شو كتابك المفضل أو أكتر كتاب قرأته وأثر فيك. بنشوفكم الحلقة الجاي، مع السلامة.